حبيبتي مرحبا بك، تواصلي معايا واكيد راح نعاونك. الا كنت نعرف هذيك المعلومة قد ما نقدر راح نعاونكم باش تنجحوا في المشروع تاعكم. هنا كيما راكم تشوفوا جيت نوري لكم كل شيء خطوة بخطوة، mais باذن الله جيت جبت لكم كامل الاسرار وكل حاجة، كل خطوات اللي تبدايها. ونذكركم باللي مشروع الخياطة ناجح، سواء كنتي انتي خياطة ولا ما كنتيش خياطة، parce que دوكا راهم صحاب les collections كامل راهم يدوا للخياطات يخيطوا لهم la collection، وهما juste يديروا le packaging تاعهم ولا يديروا l'emballage تاعهم ويديروا الصورة تاع او الوجهة تاع المشروع تاعهم ويبيعوا، والارزاق تقسم على حسب ربي سبحانه. نقول لك حتى واحد الخدمة ما كاش، كاين الخدمة. شوفوا surtout هاد ال période تاع الصيف راهي جاية الخدمة، معروف بلي الصيف فيه الخدمة. اما كل وحده حبت تبدا من دوكا تروج للمشروع تاعها ودير محتوى بالمشروع تاعها، باش هكا للجايه ان شاء الله، للصيف ان شاء الله راح تلقى مبيعات مليحة. المشروع لازم له صبر، كل وحده تبدا مشروع ماشي تقول لك الشهر الاول تسنى الارباح وتسنى بالدراهم يطيحوا عليها وخلاص راهي صاحبه مشروع. لا لا حبيبتي، كما نقول لك المشروع تبداي دوقه دوقه، واي دور دخلتيه يكون دراهم مشروع، دراهم المشروع دائما تكون للمشروع. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا حبيباتي، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل الجديد تاعي، وراح نخليكم انستغرام تاعي هذا اللي بديتو غير ما راح نخليه لكم. طلعوه لي البنات كيما طلعتوا لي القديم، طلعوا لي هذا. هنا كيما راكم تشوفوا، اول حاجة تحتاجيها في المشروع انك ديري الواجهة تاعك. ديري دوكا انت الا كنتي خياطة لازم لك القماش والماشينات اول حاجة الاولى. لما كنتيش خياطة وحبيتي تدي الخياطة ولا الاتولي تخدم لك، راهم الاسعار يخدموا، كانوا يخدموا 50,000، دوكا راهي 70,000 80,000 الاسعار تاع الحاجة. Ça dépend انتي واش حبيتو، بالك تقدري تلقاي 50,000. هذوك اللي قاعدين في الدار des fois يخيطوا بسعر رخيص اللي ما تكونش عندهم الخدمة. هنا شوفوا الدورة ضاربه بزاف، mais لازم لك la carte visite تاعك. ال carte visite واش يكون فيها؟ الاسم تاع la page فيسبوك تاعك والانستغرام وال numéro تاع تليفون. انا زدت اليوتيوب parce que عندي يوتيوب ونمد فيه نصائح لصحاب الخياطة، c'est pour ça زدت اليوتيوب. هذه حاجة مهمة. دوكا المشتري ولا الناس كي تشري، انت وحدك تروحي تشري تحب يكون packaging مليح، قصدي تحب يكون شغل الصورة تاع هذاك الاخر تلقاي بلي كاين carte visite، كاين des sneakers، كاين sachets شابين. الناس راهي تهتم بهذه التفاصيل الصغيرة. Par contre كي تبعثي من بعد ما يولوش يخزروا لك في المنتوج، متاكدين انهم كي يشوفوا هذا هو انت عندك خدمة هكا، متاكدين باللي المحتوى تاع المنتوج يكون مليح. نوصيكم تاني بالمنتوج تاعكم، اتهلاو فيه كانه راهو ليكم، parce que انت كي يكونوا عندك 10 يخدموا عندك خير من يكونوا عندك 1000 وما يدوش عندك. 10 يقعدوا يدوا عندك و1000 يدوا عندك مرة ما يزيدوش يدوا، شكون اللي خير؟ تخيري ال10 الناس الاوفياء ليك. والناس كيفاش تكون اوفياء؟ بالخدمة. تسمى خدماتك لازم تكون نقية. كما انا معروفة والحمد لله، surtout اللي من عندي من اليوتيوب كامل يشكروا فيا ويقولوا لي نعيمه يعطيك الصحة على خدمتك، parce que انايا دوكا كنت نخدم وحدي، من بعد دوكا كي رحت l'atelier نشرف على اي خدمة هكا collection ماشي حاجة كبيرة تاعي، كي تخرج نشرف عليها شخصيا. تسمى كي تتنخدم بالطبع، ولا كانت défaut صغير راح نرجعها كامل تعاود تخدم. هذه الحاجة الاتقان ثم الاتقان ثم الاتقان. لازم لك ثاني les bons de lettres هادو ديريهم هنا كماركه ليك، باش ان شاء الله الا سجلتيها راح تبدا تعرف الماركة تاعك قبل ما تبداي تسجليها. هذا كامل نهضر لك قبل ما تبداي وتسجلي الماركة تاعك، parce que باش تسجلي الماركة تاعك لازم لك registre commerce، دراهم، لازم لك خطوات ديريهم قبل ما تبداي تسجلي الماركة تاعك. ابدايها هكا شغل en noir، بصح عندك كل شيء، عندك les cartes visite، les sneakers، عندك les bons de lettres تاعك، كل شيء يكون عندك réglo. هنا كيما راكم تشوفوا les sneakers يتلصقوا بهم، يديروهم فوق الحجاب. انا نديرهم باش نعرف ال colis بلي يتحل يا ما تحلش، باش ونوصيكم انكم ال client تاعكم خلوه يحل ال colis هكا، راح تزيد له الثقة في خدمتكم. وانتم خدموا باتقان باش ال colis تاعكم كي يتحل ما راحش يولي لكم. عندكم les sachets اللي هما مهمين بزاف حبيباتي. Les sachets شوفوا ديروا فيهم الاخر تاعكم، واش اسمه. Le logo تاعكم، numéro تاع التليفون والفيسبوك والانستغرام اللي تخدموا فيه. مهم انكم تقعدوا تنشروا، surtout في الانستغرام، والاستمراريه. لازم تكون عندكم استمرارية النشر. وعلاه؟ الا ما نشرتوش وما كانش عندكم استمرارية النشر، الناس ما حاش تعرفكم. ما تمليش، ما طلعلكش اليوم، ما طلعلكش الشهر، نشروا شهرين، 3 شهور. كيما انا مانيش مهتمة بالانستغرام parce que عندي خدمة hors la collection. mais انتي الا حبيتي تكون عندك ال collection، تقعدي في ال collection تاعك وتنشهري، لازم تقعدي تنشري وتنشري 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 بدون ملل. لازم تقعدي تنشري في النهار في انستغرام 4، 5، 6، 7. ديري les stories، نشري تصاور. المهم ننصحكم انه هذوك التصاور يكونوا تاعكم. الانستغرام تاعك ما ديريش فيه حتى حاجة ماشي تاعك. تقدري في Marketplace تسمى تواسي تصاور ماشي تاعك، تخدمي بيهم تما، ما حرلكش. mais في الانستغرام ولا la page تاعك لازم ديري غير الحاجة تاعك. تما ما تروحيش من ولا تجيبي زعما موديل تاع هذه يعجبك، روحي خيطي هذاك الموديل وصوريه، يا في استديو يا بلاصة في دارك. المهم انك تكون كل حاجة تخدمي بها هي تاعك. هذه وصية من عندي. ما تحوسيش فلانه ولا فلتانه، ولا فلانه طلع لها، فلتانه ما طلع لهاش. المهم اخدمي باتقان وخدمي خدماتك وديري استمرارية في النشر وعاودي وليا اخدمي على المحتوى تاعك. وعلاه؟ المحتوى تخدمي عليه وتبداي تشرحي فيه، توري لهم les détails وتقولي لهم باللي تقولي لهم les détails اللي كاين هاد، تشوفوا les détails اللي فيه، حتى الاشياء الصغيرة تهتمي بها، الناس راح تنجذب ليك وراح تحوس تعرفك، شغل تحوس تعرفك parce que راهم سمعوا صوتك. ماشي مليح انك تقعدي ديري في الغناء هذاك، لا لا، هضري مع الناس هذوك، ولازم تكون عندك une communication بيناتهم. حتى الناس اللي تجي تساومك وتروح، ديري علاقة بيناتهم، parce que كي يشوفوك بلي انت راكي gentille، غدوه من غدوه راح يولوا ليك، حيكونوا يدبروا دراهم ولا يكونوا عندهم، ولا ديري موديل يعجبهم، راح يولوا ليك، ما يروحوش جهة اخرى. لازم التواصل بين الناس يكون بزاف مليح. نقول لكم اي وحده حبت انها تستفسر ولا شوفوا التليفون ما نريبونديش عليه، parce que عندي بزاف اللي يعيطوا لي في التليفون، des fois دارنا ما نرفد عليهم. mais بعثي لي في الانستغرام حبيبتي، اكيد اكيد راح نريبوندي على اي حاجه. هذا عبالكم les vidéos يكونوا قصار وما فيهمش بزاف. انا déjà les vidéos تاعي ما نحبهمش يكونوا طوال، نديرهم حوالي 8 دقائق maximum، الا درت نديرهم 10 دقائق. ما نحبش نكون مملة على المشاهد. وهذه حاجة واحدة اخرى، الفيديو تاعك ما لازمش يكون ممل. الا كان الفيديو تاعك ممل، الناس راح تمل وتخرج منه. بالك تقولي شوف انستغرام يكون فيه فيديو قصير، mais des fois غير يبدا هذاك الانسان يهضر شتو نطلعو، ما نحملوش صوته. لازم تعرفي كيفاش تبداي. اغلب الفيديو تاعك ابدايهم بسؤال، وراح تشوفي كي تبداي فيديو تاعك في انستغرام بسؤال: حرتي واش تلبسي، ما عندكش واش تلبسي، راكي حاصله واش تلبسي، ارواحي، ولا تديرهم حاجة انهم يتعجبوا فيها، ارواحي تشوفي. تسمى انك راكي تتواسيهم، الناس تنجذب بكلمات عندك. لازم هذه تدخل في التجارة الالكترونية وتدخل في ال système تاع البيع. وكاين des vidéos تاع التجارة الالكترونية في اليوتيوب تقدري تشوفي. شوفي كي تدي منهم 0.1 راكي مليحه. دخلي حوسي على التجارة الالكترونيه، ما تقعديش انك تقولي برك ما عنديش مبيعات وما عنديش هذه وما عنديش هذه. لا لا حبيبتي، لازم دائما انتيا تسيي طوري من روحك، ودراهم المشروع دائما خليهم في المشروع. وهنا لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم، نقول لكم الى اللقاء.